مشاهدينا وين ما كنتم، مرحبا بكم في هذا العدد الجديد من برنامجكم الجزائرية شو. حنا ما عندنا غير يخدموش. شهر رمضان. مش قلب اللوز quand même. قلب اللوز. Eh non. أنا مع تطبيق أقصى عقوبة اللي هي القتل للقاتل. Tu meurs. نعرفوا بانه هل حقيقة ام خيال le trésor d'Alger. نجد البرلمانيين تاعنا يصوتوا ضد تجريم الاستعمار، هذا في رأيي خطير جدا. كاين اللي ما يفيقش l'enfant ديالو باللي عنده la maladie هذه. هو أنه لما نتولاو مسؤولية نتولاها بأمانة. عاود دوك حنا عندنا un projet باش نخدمو، يبان le sponsor ما كاش. قتلوا روحي سامحك الارواح. يعطيك الصحة عتيقة، normalement نقولوا لها الله الله عليك. الله الله عليك ناديه، شيختينا. الحقيقة يعني faut la dire، اللي راحوا نجحوا، اللي قعدوا هنا ما كاش. Faut des jeunes ولا des enfants هكذايا جايين يديروا la musique، يغلقوا لهم الابواب. يغلقوا لهم الأبواب يديروا لهم ويحبسوهم. العوائق بزاف. ثاني عاتقة، ما شاء الله عليك. الله يسلمك، تعيش. أنا أتتبعك على فكرة. يا عمري، الله يسلمك، تعيش. آه نعم.